يلا سيدي، بسم الله، مرحبا بك عندنا هذا النهار المبارك. انا جيت لهاد الصنعة، جيت في 1965، كنت كنقرا في المدرسه، ودوك العطل اللي كنطلقوا من المدرسة كنجي نتعلم. نهار جيت، النهار الاول عطاوني الطين. الطين كيجي حجر، كندقوه، كنخمروه في واحد، كنقولوا حنا جابيه، كنخمروه الماء مده ليلة ونهار، كيذوب مزيان. النهار الاخر كنخرجوه الشمس، كيتشمس، كيبقى يومين حتى كيحيد منه الماء. ملي كينشف شوية كنعاود نقردو وكنديروه بحال القربوش تاع الطين، كنطلع فوق منه برجليا، نعجنو برجليا. علاش انا كنعجنوه برجلين؟ باش كيدلك، كيخرج منه البرد، داك لير ديالو البرد اللي بقى فيه. الا درت البياسه كطرطق فرينا، خصنا نعصروه مزيان برجلينا. ملي كنخلوه ثاني شوية يضربوا البرد، كندخلو المحل، نقردو، ندخلو، كنعاود نعجنو بيديا، كنعجنو حتى كتسمعوه هكا كيولي يتلصق، باش كيحيد منه ثاني البرد. اللي يمكن لينا نديروه في اللولب. اللولب كتسمى بالفرنسيه le tour. Le tour كنديروه باش كنبداو نديرو القطاع. القطاع بالنسبة ليا انايا، الا بغيت نوري شي واحد الخدمه، كدير داكشي اللي في راسك، ولكن كاين داك الزبون اللي كيجي يكوموندي معاك السلعه، هو اللي كيعطيك الموديل اللي بغيتي، واش بغا تبصيل، بغا saladier، بغا هادي، بغا هادي، كتخدمها ليه. ملي كيتخدم هنا في ال tour، كنخرجوه برا يكرم شويه، كنعاودو نرجعو نديرو ليه المرحلة الثانيه، finition، كيتسمى ال finition. ملي كنديرو ليه ال finition، كنديرو ليه الصباغه، واحد الصباغه كيقولها صبيغة بالفرنسيه l'engobe. ما معنى هذيك l'engobe؟ كنديروه فوق هاد السقفه حمراء باش كتولينا بيضاء على قبل دوك الالوان كاملين اللي عندنا. هاد البياسه حمراء يلا كيخرج فيها اللون الكحل واللون الخضر، كيبان فيها ناصح. بالنسبة للصفار، الزراق وداك الشيء، الا درتي ليها الازرق ودرتي ليها لي ما يطيب كيخرج بحال الكحل، ما يبانش. هذاك هو الامتياز تاع البياسه بيضاء، جميع الالوان كيخرجوا فيها، اللي درتيه كيخرج. ملي كنطيبوه المرحلة الاولى، ملي كيكرم مزيان بديك التسبيقه، كنشروه كيكرم، كندخلوه للفرينه، الفران، كنطيب، كنديروه يطيب. البسكوي الاولى، الطيبة الاولى تاع الفخار باقي خضر، كيصعب على 1020 ديال الطيبه، باش كيخرج منه البرد ويخرج منه الماء وكلشي. ملي كيطيب بحال دابا، الا طابت هاد البياسه كبيرة ما يمكنش نخرجوها هذيك الساعه، الا خرجتها كيضربها البرد، صافي كتشق. كنخلوه مده نص نهار ولا نهار كاع مزيان، باش ما برد مزيان، كنخرجوه كنجيبوه للزواق. ملي كنجيبوه للزواق، كاين واحد هذا سميتو le tour. ما معنى le tour؟ كنخدمو به. وكاين واحد سميتو la tournette. La tournette تا هو اللولب، ولكن كيدورها بالليل، اللي راه راه كيبان الفوق تاع الحديد كيدور. علاش؟ هذاك هو باش كنديرو به دوك الشرطات، دوك الشريطات الصغيورين، بحال هذاك في هذاك، دوك الشريطات كيبانو دايرين. الا ما كانش la tournette ما يمكنش لك تشرطو. هذه هي خدمة هذاك la tournette، كيتسمى اللولب تاع الزخرفه. ملي كتذوق، كنجمعوا واحد la quantité باش كنديروها في الفران اللي كنديروا ليه l'émail. هذيك l'émail مادة مناش مصنوعة؟ هذاك l'émail من الرمله. هذاك l'émail راه صنع من الرمله، بحال الكيسان تاع الزجاج من الرمله. كيدوه، كيطحن، كيردوه ليك غبرة غبره، كيزيدوا معاه واحد المادة بيضاء بحال الكولا، كيزيدوها معاه باش كيولي l'émail شتي تقول دقيق، تعجنو تاكلو، هو راه l'émail. هذاك l'émail ثاني ملي كيجينا كنغطسو فيه البياسه، كنغطسوها، نحطوها، كنعاودو نمسحوها شوية من القاعه، خاطر الا ما مسحتيهاش من القاعة وحطيتها بحال هكا ما تهزهاش، غتلصق. داك l'émail مع كيدوب داك الزجاج كيدوب، كيلصق ليه، كيلصق ليك من ضروري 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 خصك تمسحها، كتحطها باش ملي كطيب. هذاك ثاني l'émail كيطيب على l'émail اللي فيه ال plomb كيطيب على 950، 940. L'émail اللي ما فيهش ال plomb كيطيب على 980 حتى 1000. علاش؟ هذاك l'émail شوية قاصح، كيبغي الحراره، الا ما وصلتيش هاد ال degré ديالو غيخرج فيه الكشكوشه بحال دوك المواج تاع البحر، ما يدوبش. هذيك الساعة اللي كيخرج، ملي كيخرج l'émail كيبدا يتسورد للناس مواليه. الا ما كاينش مواليه، كيشدو مول الشي المعلم، كيديرو في ال magasin عنده، الا جا شي واحد بغى يشري كيلقى الفخار. هذيك ثاني الا بغيتي دير ليه الذهب. خصو يطيب الطيبه الثالثه. ويدير لك شريطه الذهب، والذهب كاين اللي كيطيب على حساب les carats اللي فيه، كاين ال carat 12، carat 14، كله كاين ال carat 18، هما ما كيجيبوش carat 18 غالية. راه دابا غير هذيك carat 14 12 واصله 10 مليون و100 الف ريال الكيلو 10 مليون و100 الف باش توصل. دابا هادو اللي كيبغيو يزوقوا كيجيبوا واحد القريعه صغيرة ب 3000 درهم، 60000 ريال. ولا لقيت هذاك الدري اللي غيزوق لك بها وضربه طاحت مشات لك 60000. اش كيديروا؟ كيشدوا طرف تاع الطين خضر كيخشوا فيه ديك القرعة والطير راه مفرش باش ما عمر القريعه طيح لك راه 60000 غادي تمشي ليه. كيديروها ملي كيطيبوه كيدخلوه للفران كتوصل 500 كيتبدا كيعرفها طابت، 500 كيعرفها طابت. وصلت الا كان ديك الكاره اللي طالعه كتوصل ل 700 كيقولوا راه طابت، كيخرج داكشي كيخرج. ولكن ال défaut اللي فيه ما كيطولش الانسان. هذيك ال carat 12 14 واحد الوقت لو بغيتي تصاوب شي vase كديكور واخا بغيتي تصاوب نقولوا شي اواني تاكل فيها مع الغسيل كيطيح. كاين واحد هذاك ال plomb اللي قلتي اللي فيه ال plomb هذاك مفروض عليك ديرو غير الاواني ديال الديكور اللي ما فيهش plomb، اللي ما فيهش plomb المواد اواني تاع الماكلة كوزينه بحال الطباصل بحال الزلايف بحال السوبيره بحال كحاج الماكلة. ولكن الحاجة تاع الديكورات بحال الدربوكه تعريجه كذا هذه المهم هذيك ما كتحطش فيها، هذيك واخا دير فيها l'émail اللي فيه plomb ما كاين حتى مشكل. وزيدون هما دوك الناس كيجيو اللجنة اللي كتجي دير لنا دوك ال pièces اللي يديروا ليه ما يدوش من عندك cendrier تعريجه، لا كيدو حاجة تاع التناوي بحال طاجين دير فيه الزيت وداك الشيء حتى هو يكون فيه داك l'émail اللي ما فيهش plomb. ولكن دابا كاين بعض الناس اللي كيجي كيقول لك انا بغيت هذاك l'émail اللي فيه ال plomb عاد ديروا ليا، ولكن ها هو انا demandé من عندي اللي فيه ال plomb غادي نديروا ليه. ولا وقفت عليك اللجنة انا قلت لك شهرين فيها تاع الحبس، هذه قانونيا دا عاطينك الورقة فيها شهرين الحبس يلقاو فيها. واش بيني وبين انا غادي ندير حاجة اللي تسلكني الصحة ديال المستهلك. المستهلك راه كيبقى فيك هذيك الساعة سيدي. انايا ملي قلت لك انايا بديت كندوق الطاين وداك الشيء، اش قلت انايا؟ وانا من صغري كنت انايا الاهمية ديالي هي الصنعة دخلت ليا القلب. درت عند واحد السيد سميتو الداموح محمد، هذاك من التلاميذ ديال العمالي، هو كبر عند العمالي وكان مع العمالي كيدير زواق professionnel في الزواق مع الله يرحمه شي كيتوفى. خدمت عنده 4 سنين، خدمت 3 سنين فابور ريال ما كنشدوش. هذيك الساعة بكري ملي كانوا معلمين وما يبدا يخلصك تتعلم. العام الرابع اللي غندخل فيه دار لي 30 ريال في السيمانة، 5 ريال في النهار، 30 ريال. انا ما كتهمنيش فلوس، قنعت بديك البركة اللي كيعطيني 30 ريال في 6 ايام. انا بغيت نتعلم. ملي شدت ليديا معاه في الزواق بدلته عند واحد كيدير اللولب، هذا سميتو الطيبين الداسي، تا هو تلميذ ديال العملي، هذا في اللولب معلم فنان. هو اول واحد دخل البيئة تاعو الفخار القصر الملكي عند مليح مع محمد الخامس. تعلمت شوية اللولب. شحال داير ريا؟ داير ريا 10 دراهم في النهار، 10 دراهم في الستينات راه في شحال هذيك الساعة راه في 67 في 68 69 وحتى غادي في 70، داير ريا 10 دراهم. ولكن ال corvée مزيان وكتخدم، باقي ما معلمش اللولب هذيك الساعة. انا كنهود غير ملي كنكمل الخدمة تاع الكاع كنهود اللولب عنده، كنشري شميعه باقي كاع ما كاين الضوء عندهم، كنشري شميعه نتاع خدام معاه في الكاعه. ما معنى الكاعه؟ الكاعه هي الفران، كتصبغ لي ما يصبغ التطبيقات ودير الفرينة وطيب فرينه. كان عرطم ما كاين لا غاز لا ضوء، عرطم جيب رطم طيب. هذه ملي عرفت انايا حفظت ثاني ديك المراحل ديال الكاعه كاملة حفظتها. هودت ال centre عند مسيو بيستانيا اسبانيولي في المركز تاع الدولة، بغيت نتعلم داكشي اللي كيدير هو، كيدير القوالب، قوالب ودوك les moules تاع ال pièces اللي بغيتي يدير لك ليه les moules ديالو. هودت عنده قال لي يا ولدي انت راك ما مقبولش عندنا. علاش؟ باقي ما عنديش l'âge باش نجيب الوثائق، باقي ما عنديش لا carte nationale لا والو. وانا بديت كنطلب فيه، قلت ليه حطني حدا الدراري، انا ما ندير هو راه ممنوع تدخل المركز بدون وثائق، لا طرات لك شي حاجة هذاك كي داير تدخل. ولكن هويا ملي بقيت فيه قال لي وليت تجي مع الدراري، وليت كنجي وكندخل نشوف الدراري دوك الكبار. شوف الدراري كيفاش كيديروا هادي ما هادي ما هادي، هو حتى هو ملي كيجي مسكين الله يرحمه صافي، راه مات مسكين، راجل مزيان كيوريك كيدير هادي دير. دوزت معاه عام، حفظت les moules والو كلشي. ملي جيت عند هاد المعلم صالح هذا جيت نخدم معاه، شديت ليديا شوية في الاول. شحال دار ليا؟ من 1000 فرانك نقص على راسي 150 ريال، بقيت خدام 50 ريال، نقص على راسي 150 ريال. علاش نقصتها؟ باش نتعلم. ها هو هذا، ها هو باقي حي. قلت ليه كذا كذا، قال لي اجي جي تخدم معايا. شحال؟ قلت لها كندير ليا معلم 10 دراهم في النهار. قال لي لا انت يا باقي ما تعلمتيش مزيان، ندير لك 50 ريال. قلت ليه سير اسيدي وعلي. ديك المرحلة كانت عندي ما بين 15 16. الوالدة مسكينه ما عارفاش، قالت لي علاش هذا تخدم 10 دراهم في النهار وهذا داير لك 50؟ قلت لها الوالدة انا كنعرف الا داير لك 10 دراهم بقيت في القاعة ما عمرني نتعلم، ما عمرني انا باغي نتعلم. ملي نولي نتعلم هذيك الساعة بنادم غيولي يصور زيق اكثر من هذاك. داير لي 10 دراهم، بديت كنهود الاول كيعطيني ال pièce الصغير، هذه عوجه، هذه طويلة، هذه باقي ما شاداش ليدي مزيان. والطعريجه ثاني ملي كتجي وقت الطعريجه، هذه كبيرة، هذه صغيرة، هذه مخنوقه، هذه هو شاد ليا بالعضد ديالي، خاصك اكركر لي. قال هذا واحد الوقت جا واحد السيد كيقول ليه بن ابراهيم، بن ابراهيم هو تلميذ الثالث، راه هو اللي العمالي، هادو ثلاثة التلاميذ خدمت معاهم، داموح والطيب المداسني وبن ابراهيم. بن ابراهيم مشهور تبارك الله. عيط صيفط ليا واحد السيد كان يدق لي الطين، مشيت هوت عنده قلت ليه سي باش ما كاين المعلم باقي ما دايرش هذا المعمل هنا، باقي هنا وسط الخيرة. ملي يتكلم المعلم راه بغاك، مشيت عنده قال لي واجي جي خدم ليا ولا نشد لك بيديكم تعلم. قلت له واخا المعلم انا باغي نتعلم، باغي نتحرك مزيان. خدمت معاه شوية، بعدا كي شدت ليديا رجعت عند هذا المعلم هذا، رجعت عنده، جا تشارك مع واحد السيد كيقول ليه تا هو السي عبد القادر السنتير، معلم تا هو في الاول. دابا هذوك المعلمين الاولين شنو هو ال défaut اللي داروا بعدا كيقول هادو خدمت معاهم، بحال هذا الاتجاه للزواق كيبقى في الزواق، هذا الاتجاه الاول كيبقى في الاول، كيبقى متخصص على هذا. انا لا، انا دوزت كلشي، كنحضر كلشي، دابا كندير كلشي راسي، دير كلشي راسي صافي. انا بغيت، انا ما عندي سوق في الفلوس في هذيك الوقت، انا باغي نتعلم ندخل كلشي في راسي. رجعت عند هذا خدمت معاه، بديت كنخدم. جا داك السي عبد القادر والزنزون كيقول لي السنتير الله يرحمه تا هو مسكين، تشارك مع هذا، تشارك معاه ولا كيعطيني شي موديلات اللي ما كيعطيهمش ليا هذا. النهار الاول باقي عاقل بحال دروك، قلت له السي عبد القادر هذا السيد عطيتيني راه باقي ما نعرفش ليه. قال لي انا غادي تخدمو ونزبد لك ودنيك باش تعلم ليه. هذيك زبد لك ودنيك راه كيديروها المعلمين الاولين، ماشي كيجي يضربك على راسك، لا كيجي يسلك ودنيك تقول راه يقطعها باش تفيق من القلبه. وعلمني مسكين الله يرحمه في هذا النهار، وليت كيقول لك ما ديرش ليا 10، ندير ليا 10، شي عندك ليا 10 بياسات في النهار بارك. المهم شدت ليدي حتى هي تبارك الله مزيان، وليت كنخدم هذاك الشيء اللي جا كنخدم. واحد الوقت جا واحد النصراني touriste، انا ملي شدت ليدي تما جا واحد النصراني touriste كيفوج هنايا، دخل عندي خدمت لي داكشي كيفاش الطين كيفاش يتخدم هذا. قال لي يعطيني l'adresse والسميه والكنية راه نصيفط لك تجي عندي لفرنسا. هذه المزيان الاول، باقي انا ديك الساعة ال franc français باقي ما كاينش اور. قلت لي واخا، عطيتو l'adresse، صيفط لي l'hébergement، صيفط لي l'hébergement. مشيت لمراكش نصوب فيزا، كانت الفيزا فابور هذيك الساعة، خاص يكون عندك الوثائق. قالوا لي تما فيزا، ملي مشيت قالوا لي خاصك ورقة تاع ال congé، قلنا راك خدامه، حنا ما عندنا كونجيات، ما عندنا والو. رجعت هادم صوبت الفيزا، عطاوني في هذيك الوقت عطاوني شهر، كيخافوا بنادم اللي يولي يهرب ولا شي، عطاوني شهر. مشيت عند السيد، مشيت عنده داني، كملت معاه شهر، مشى داني واحد العمالة تاعتهم اللي تابعين ليها هما في العروبية، زادوني شهرين، هي 3 شهور ولات عندي. لا هذا مشيت نخدم معاه، هاد السيد مشيت نخدم معاه، اللي دار لي 3 شهور، كملت مع هذيك 3 شهور، جيت اتولي تاع الفخار عنده، ولكن كيخدمها هو ومراته، وانا خدمت ليه انايا داكشي اللي كيعطيني كنخدم ليه. ملي كملت ديك 3 شهور جيت هي هذيك. ملي جيت عاودت رجعت ثاني العام الاخر، بحال شي واحد ضرب ليا يبره تاع الخارج، خاصني ديما نرجع. رجعت في 91 مشيت عنده هوايا لقيته حابس. علاش حابس؟ على قبل هذيك الساعة كان الحرب ما بين العراق والدول الغربية دايرين عليه، فرنسا الانجليز دايرين عليه، كلشي تحبس. ما بقيت ما ندير. من عنده هوايا طلعت لواحد المدينة اسمها فالوريس، فالوريس حدا نيس. هذيك فالوريس بحال قلتي اسفي، فيها 40 معمل تاع الفخار، 40 معمل فيها. نصارى كنقول لهم راه ملي كيجيو عندي كنقول لهم كنت في فالوريس، كيقول لي كنتي في مدينة تاع الفخار. فهمتي اش كندير؟ كنخدم مع واحد، انا دايرة بحال ال touriste، نخدم هذا 10 البياسات، نمشي عند الاخر، نمشي عند، درت عليهم كاملين باش نتعرف معاهم. ما خدمت مع واحد كاملين démonstration، قعدت شهر تخدم مع هذا ما يطلقكش، تبات عنده، تاكل عنده، تمشي عند الاخر، تمشي عند الاخر، كلها تعرفت معاهم كاملين. جيت رجعت كملت المدة ديالي، رجعت في حالاتي. وكيخلصوك، ماشي غير كيخلصوك، ما يدوش سكريات. انا بغيت نستافد. علاش دابا انا دابا فرنسا حافظ فيها 26 مدينة، ما حافظش فيها في المغرب ديالي. ديتي الدار البيضاء نتوضع 26 مدينة اللي حافظ. انت شوف وريها الحاج، عطية البونجه، فين هي البونجه هذيك؟ عصرها عصرها، سير واحد الطيارة لداخل. لا ها هو انا الحاج. علاش انا هذاك الشيء بغيت نستافد منهم؟ ما كيديروش هما القطاع ديالنا حنا، القطاع اللي كنخدمو حنا لا، هو قاعد انا في اللوب ماشي كيقول لك ديري هادي، كيجيب لك كتاب، كيجيب لك كتاب فيه موديلات، واخا يكون تاع تركيا، واخا يكون تاع الجابون، واخا يكون، كيقول ديري لي واحد جوج من هاد، كديرهم ليه. علاش هو كيدير هكاك؟ باش كيشوفك واش ذكي ولا ما ذكيش. بحال نرجعوا دابا للعملي، العملي ملي كان كيخدم الناس عنده في اللولب ما كيقولش ليه خدم لي تبسيط، ما يجبدهاش من فمو، كيقول ليه خدم النمرة 30، خدم النمرة 17. كيشوف هذاك الوالدي واش عاقل على الموديلات، واش عنده العقل ولا ما عندوش. هنا لا كيقول لي زيد خدم طاجين تاع النمرة 12، هذيك سنتيم 12، خدم التفصيل. لا، هذاك بالنوامر باش كيقدرك، كيقول هذا السيد هذا عاطي باغي يتعلم بمعنى الكلمة. وجيت في حالاتي هذه في 91. انا باش اخويا صالح الله يبارك فيك، جيت في 91. لا لا ما خلاش اخويا صالح. اقول الله الا اقول لي جيبوا راه يبقى عندي تسجيل. جيت في 91، في 92 رجعت. فين رجعت؟ رجعت واحد المدينة اسمها هادينا البابا تولوز. جيت تولوز هي عند واحد السيد، بغيت ننقل. هذيك الساعة كان راسي عامر باش نقعد في الخارج، عامر باش نقعد بحال كي قال واحد حرق، انا ما نحرقش، لما كان وراقيه ما نجيش. دوزت مع هذيك الفترة رجعت في حالي. هي فاش جا السيد عندي قال لي شوف الله يرضي عليك، لو بغيناك تمشي لواحد السيد فرنسا دير معاه، ولكن كل عام تمشي عنده هاد الفخار، الطاقة الشمسية. هاد الطاقة الشمسية كيطيب فخار بالشمس، يعني الشمس الله تبارك وتعالى. ها هو الفخار ديال السي، ها هو زوقته كلشي طيبة بالشمس. والفرينه ها هي هنا، الفرينة هي هادي، ها هي في مقنجعه. وهاد البوتيكه هادي اللي حداها واحد بحال بيت صغير، دراكه فيها l'ordinateur، كنطيبوها ب l'ordinateur. وإلا دعاتنا الضرورة ما كملناش فرينه في العمارة بكري حتى العشية، كنمشيو نطيبوها من الدار. من دارك طيب فرينه ب l'ordinateur، طيب فرينه كتماركي كتريبلها على اللي بغيتي. ملي كتكمل كتعرفها طابت، كتطفي l'ordinateur الفرينة طفات. هذيك اول فرينه كاينه في العالم تاع la poterie كطيب فخار. كاينين داك l'énergie solaire ديال الحديد، وماشي غير الفخار، كندوبو النحاس. الا كان شي واحد عنده شي حاجة النحاس خسرت ليه بغى يصايبها، انا هذاك العام عنده واحد ال train، اغلى train عندهم خاصة بال touristes، سميتو le train jaune. في هذاك عنده الجبال، كيمشي تحت الارض ويطلع فوق الجبال. خسر لهم الكلاكسون ديالو، خسر ومصوب بالنحاس، وجابوه ليه ومالو تفوره. سدينا واحد صوبناه ليه انا وياه، شدنا النحاس وذوبناه في هاد الفراني، ذوبناه ودرنا عليه. درت لي انا واحد ال moule ديال ال chamotte، وحطيت كيتسمى ال fracture، ال fracture هذاك ضد العافية، يطرد ما والو. صوبنا هذاك، حطيته صوبت عليه ال moule، شدينا النحاس ذوبناه، خويناه تمايا، خرج ليه واحد. ملي صوبوا ليهم ما تخلصش من عندهم، النصراني ما تخلصش من عندهم. جانا يا هذاك السيد اللي مكلف في ال train بغى يعطيني قلت لا. انا راه خدام هذا السيد، انت يا هذا السيد اللي صوب ليك تخلص منك ودبر راسك معاه. عطاو واحد كارطه يركب فابور فيه وقت ما بغا، وقت ما بغا. شوف الناس، شوف الناس يركب فابور. واحد الحد داني ما خدامين، داني قاعدين نمشيو ندورو في الجبال ديال ال train كذا، داني فابور طلعنا رجعنا في حالاتنا. واحد الوقت جيت هنايا، ما شكون اللي جاب لهم الخبار هنايا، خرجوني في كتاب، كتاب كيقراو القسم الثامن. هاي دابا نجيب لك تشوف، لقيت ما عرفوا كاع الدري ولدي ملي وصل الثامنة عطاوه اش يجيب الاساتذة الكتاب، عطاوه هذاك تسمى التكنولوجيا الحديثة. قال لي بابا، قال لي انت تصويرتك راه كاينه في الكتاب، صوروه هنا في المغرب كيقراو. ملي نصراني قلتها ليه قال لي صيفط لي 4، مشيت شريتهم 300 وشي حاجة باش كيفاها، صيفطهم لي كاينين دوك تاع ال transport اللي كيدوا للسلعة، صيفطهم لي 4 كتابات باش هو يشد هذا ويفرق على هذا ويفرق على هذا. بقاش هو كاينين هاد الشيء هادو دايرينهم في هذاك الكتاب، هاد التصاور هاد الكتاب. ملي مشيت عنده في الصيف عاود قلت لي انا ودي خصني نجي عندك وقت الشتاء والثلج، باش هاد الصناع ديالنا ملي نبدا ندير معاهم هاد الحوار نوريهم كيفاش الشمس كدير في وقت الثلج والشتاء، وقتها وقت الصيف. هذا الدبلوم ديال الصيف وهذا ديال الشتاء، ها هو ديال الشتاء، لابس حوايج تاع الثلج كيطيح عليا. هذيك هذا ال parabole كيجمع الشمس، كيجمع طاقة كثيرة. هاد les plaques solaires اللي فيه 864 بلاكه، هذا كيبقى واقف ما كيدورش. واحد pièce اخرى تسمى l'héliostat، قال عليها تسمى l'héliostat، هذيك كتجمع الشمس، ديك الشمس اللي كتطلع مع الصباح هي انا كنخدم لها الموتور، كتبدا كتطلع كدور، باش ملي كتوقف simple بحال هكايا كتوقف كتجمع الشمس تاع الصباح، كنتعاود نتكيها شوية، ملي كنتكيها كتجمع الشمس تاع النهار كامل. لا قبل دابا الشمس ملي كدور وحنا كنطيبوا الفرينة، الا راغت هذيك الشمس على ال parabole الفرينة ما طيب، حنا كنديروا ليها هذيك هكاك كنتكيها شوية من الصباح، هي شاده ديك الشمس حتى العشية تروح. هذيك هاد ال parabole كيجمع داك الشمس باش لا جات الشتا والغيام كاين الشمس ما كايناش، هذا ديما كي démarrer لك الفرين. في عام 2000 هذه الابتداء ديالي ديال ندير التكاوين للناس. في عام 2000 جا واحد السيد هو عضو في اليونسكو، راه هو اللي ولا دابا رئيس الجهة في مراكش، ما بين مراكش فيه هو رئيس الجهة، هو فينا صديق ديالي مزيان ولد دريبه. قال لي صاحب الحق راه صيفطت لي اليونسكو الناس تاع فلسطين بغاو شي واحد اللي يكون لهم الناس. قلت ليه نمشي. قال لي ما تخاف. قلت علاش كنخاف؟ كنخاف من اللي خالقني، ما نخاف من حتى واحد. ندخل خرجت مع الباب ديال هذوك البوليس، لقيت الناس اللي كيتسناوني وداكشي دايرين كارطونه كاتبين فيها سميتي وكنيتي كارطونه هزينة باش تعرف الناس اللي جايين عندك. ومشيت عندهم قلت لهم راه هو انايا، ايه مرحبا. كاينه المديرة والشيفور تاع الطوموبيل، هزوا لي حوايجي داروا لي في هذاك. مشينا للمركز، دخلوني عند البيرو. اش قالت واحد المتصرف، قالت لي شغلوا اش بغا ياكل نمشيو نجيبوا ليه الماكلة راه ما واكل والو. قالت لي، قال لي مسكين، قال لي اش غتاكل يا استاذ راه نجيبوا لك. قلت له لا، رمضان هذا وغادي ناكل. قلت له 3 تاع النهار وناكل، ما بقى لي والو. قال لي لا راك زيتي على السفر. قلت له السفر جاي على رجلي، راه جاي في الطيارة راقد. قلت له راقد ما بغيتش ناكل على هذاك، غنخرج على نهار مع 3. واه قلت له لا اسمح لي، ويقولها لها. هزوني داوني لواحد l'hôtel كبير، واحد l'hôtel كان كيديروا فيه عيد العرس تاع الحسن الثاني في هذاك l'hôtel، سميتو فندق القدس. دخلوني فرح بيا مزيان مول l'hôtel والدراري. لوطيل دخلت ليه فرح بيا. علاش فرح بيا؟ بوحدي في لوطيل، بوحدي في، ما كاينش شي واحد، كاين هو مسكين الخدامة. شكون هادي؟ شكون اللي يجي لفلسطين يلعب في لوطيل؟ شكون؟ بوحدي. لا نهار الاخر اللي جيت هذيك الساعة غادي نستمروا للعمل. دخلنا المركز، جابوا لي 25 تلميذ فيهم بنات وفيهم دراري. قلت للمديره واش عندكم شي واحد كيدير هادشي الفخار هنا في غزة؟ قالت لي كاينين واحد جوج خوت دايرين ما اش كيصاوبوا الخابيه البراده داكشي الحرش ما عندهم لا. قلت لها خصني نمشي نشوف. وندو الدراري كاملين. كاينه طوموبيل كبيرة وزادوا طوموبيل اخرى باش هزوا التلاميذ كاملين. مشينا دخلت عندهم، تقبلونا بخير وعلى خير. بديت كنوريهم الطين، شوف الطين واش يصلح ولا ما يصلحش. الدراري تا هما وتصوروا مع دوك الناس بخير. رجعنا في حالات. ملي جينا للمركز كل بلاصيتو لبلاصتو، انت غدير هادي، انت غدير هادي، انت غدير هادي، انت غدير هادي، كلهم تبارك الله. ولكن ديك 25 قسمتها، هاد الفوج يجي غدا، الفوج الاخر غدا، لقاش حنا كنخدمو من 9 حتى الجوج، الجوج كتحبس صافي. هاد الفوج يجي والفوج الاخر، قلت لك صافي شي هاد القضية مزيان. دركنا على العمل، نعلمهم الاولاد، نعلمهم هادي. واحد الوقت جات عندي واحد المديرة تاع جمعية المعاقين، تا هما كيعلموهم داكشي، شادين واحد الفلسطيني كيعلمهم. قلت لك اودي كيضربهم، ما راخيش عقلو معاهم، كيضربهم كينهجرهم. قالت لي واش يمكن لك تجي تزيدنا سويعات تم؟ قلت لها دوا مع المديرة، انا اليونسكو مصيفطاني عندها. دابا ملي كندير هذيك تاع المعاقين قلت لها دوي ليا معاهم، مع المديرة. لكن المديرة دوا معاها، قالت لي نستشر معاه. بدات مشيت استشرت معايا، هادشي راه في التطوع فابور، راه فلسطين ما كيخلصونيش، هما خلصتني انا اليونسكو. ولكن ديك الجمعية تاع المعاقين ما داخلاش اليونسكو معاهم، كنتطوع في سبيل الله. انا كنكمل مع الثلاثة ونبقى قاعد، اش غنمشي ندير؟ كنت كنمشي نقعد حتى البحر صافي. قلت انا نمشي ندوز معايا سويعات معاهم من 3 حتى 6، يجيبوني حتى للدار بالطوموبيل، يهزوني بالطوموبيل كذا، وليت كنمشي عندهم. خدمنا الفخار، الحويجات ديالهم اللي خرقوهم وداروهم، عقبتنا استافدوا مزيان من الزخرافه. واحد جوج بنات وجوج دراري بغاو يتعلموا الخط الكوفي، الخط العربي. اش قلت لهم؟ قلت لهم جيبوا لي كل واحد يجيب لي ورقة فيها اسم الله، اسم الله ولا شي ايه ولا شي حاجة. المهم دوك الطابلوات كيعلقوا. قلت لها باش تعلمي مزيان، انا كنوريك اش دير. شدوا هادو، درتها تحت ودرت لها جاجه، قلت لها انت جاجه ديريها من فوق منها وغتبعوا على هذوك الحروف، غتبعوا عليهم غيتكتب لكم داكشي في الجاجه. هذيك الجاجه غادي تشدوها وتعمروها باللون اللي بغيتو، ذهبي. قلت لها تجيبوها nickelage تاع droguerie، nickelage صفر ولا nickelage داك بحال الالومنيوم، تعمروا به. قلت ليها اليوم غديروا الدجاجة، غدا ديروا الدجاجة، النهار الاخر غتولي ديروها بلا دجاجه، غتعلموا لها بلا دجاجه. وفعلا تنطوا تا داروا. واحد السيدة معانا جات امها وباها وخوها، جاو للمركز يشوفوهم اش كيديروا، شافوا داكشي. قالت لي ودي راه غادي تولي تتعلم لي نزوق في الدار دارنا. قلت لها بنتي لا نجي عندك، ولكن غنبقى معاك حتى 12 وحده الليل نبقى معاكم، شكون يديني؟ قالت لي لا راه خويا يديك في الطوموبيل. قلت لها صافي. مشيت معاهم، شراو واحد الفيزان كبار دوك الحرشين مع دوك الناس. مشينا هادو، مشينا شرينا الصباغه تاع ال droguerie بحال هادي التفصيل، ماشي تاع l'émail. وريتها كيفاش دير، وريتها كيفاش دير وتزوقوه. باقي عندها فين زوقتهم مالها، بغات تعلم مسكينه باش وليت تشري فخيخي من عند دوك الناس، تخرج تبيعو تمايا ترزق الله. جيت صيفط لي واحد السيد من الكاريبي 6 شهور، 6 شهور تابعتها هما اليونسكو. مشيت كنكون لهم الدراري، حقاش بعدهم هما القراية، تا هما كيمشيو مع التسعود كيخرجوا مع الجوج، هادوك الكاريبيين كيبقى نص نهار كيجيبوا الوليدات يبغوا يتعلموا. علموا. انايا كنت ساكن عند السيد اللي مشيت عنده، شوية صاحبنا واحد السيد ساكن في الطيارة، كيسكن في الطيارة، اللي قلتها ليه ما يامنكش. الطيارة تاع كولومبيا، الحاج تاع كولومبيا، كان المطار كتعرف هما ديما مساكن عندهم كوارث، ديما عندهم كوارث. هذوك البحر هاج على المطار، هرس كل شيء. هذيك الطيارة الكولومبيه اش نقول لك، ما بقى فيها، ها هي على ال carcasse. جاو داو لها الالات، داو الموتور، داو كل شيء اللي فيها، داو كل شيء اللي فيها، اللي خلاوها حفيانه بوحدها. جا واحد العبد مسكين بوليداتو سكن فيها، صاحبت معاه انا وليت ساكن فيها، انا وليت ساكن فيها. وتعرفي هذاك المنظر ما بغاش يتنسى ليا. جا عندي السيد اللي انا مشيت على حسابه قاعد عنده، قلت له انا رشاق ليا الله يرضي عليك ندوز معاه شي وقيت، صافي راه بحال تا هو راه بحالو بحالك. انا عنده وليداتو بخير وعلى خير، كناكلو كاع واحد. قال لي لا، قال لي الدار تما انا مفرشه هذه على الطيارة. قلت له انا بغيتها، شوف تبارك الله فيها جوج بيبان، تدخل من هنا وتخرج من هنا. ملي تا هو الدراري قريب نكمل معاهم ديك 6 شهور، جمعت الفخار كامل اللي خدمنا، طيبناه، خرج داكشي زوين، فريناه، شرا فرينه وجابها من la Guyane، واحد الفراني من la Guyane طلبناه، دار العراضه للوزاره. هذا وزير الصناعه، هذا وزير كذا. انا نصحاب الوزارة جايين بحال عندنا، معاهم les gardes corps والبوليس والقيامه. والله الا جاي عادي بطوموبيل ثم معاه لا بوليس لا حتى واحد، هما معروضين زعما وجايين مهمه. قلت انت فين هاد الوزارة كتقول يا وزارة ما وزاره؟ قال لي ما وزارة هما دخلناك والله هما لا معاهم لا حراسة لا والو، جاو وقعدوا دخلناهم المعرض عندنا. اللي مشيت انا اسبانيا ثاني، البوساردا والبرشلونه حتى هي الانجليز، مشيت هذه العاصمه. واش حضرتي على المعارض ولا مشيتي قريتي؟ مشيت قريت، ولكن المعرض اللي كندير في فرنسا البياس تاعو ما كنديرش من هنا، انا راه خصك مالها هما كنخدمو تم، كنخدم حويجات ديالي كنقولها للفراني، ماشي كنخدم بلا خبار، كنقول لها monsieur دوني ها كاين وكاين، كيقول لي صافي. امتى كنخدم؟ ملي كنكمل ال service ديالي كنجي لسويعه، سويعه خارجه على النصارى عندهم مقود، خارجه على الوقت ديالو نخدم. كيجي واحد المعرض ها هو هنايا في تولوز، ها هو في هادي، نهار الاحد كنمشي ال train، كنمشي كنعرض كنبيع ونرجع في حالاتي ونبدا خدام. جات عندي واحد هذيك اللي قلت لك British Council، جاو عندي داروا معايا عام تعليق، شهر تعليقاء مع داك التكوين اللي كاع ولاد الفخاره. وصاحبي دار شهر اللي كيشرطلوك على الخدمة، تخلص من عندهم، تخلص من عندهم. كنقول لهم انتوما سوقكم، نتخلص ولا ما نتخلص، دخلوا سوق روسكم اصاحبي. هادوك الناس اللي ما تخلصش من عندهم صيفطوني لكندا، صيفطوني لكندا واحد داك ديال الثقافة، مهرجان ثقافي. أول مهرجان دارتو ديك السفارة المغربية تما في أول واحد هذيك الوقت كندا. ولكن هذيك كندا مساكن ما عندهمش اللولب، صيفطتهم تصور من هنا شراو لولب، فاش نخدم ليهم. ملي مشيت كملت اش قال لي واحد، قال لي ودي هاد اللولب دابا شريناه اش غنديرو به؟ قلت له لا واه، قال لك ما تقولش اش غنديرو به، ياك عندكم دار الثقافة عندكم تمايا، خلوه عندكم تمايا عامر طين، خلوه ما تغسلوش، خلوه باش يبقى تراث تا هو مع التراث. هاد دابا راه كانوا دايرين معايا كل عام نمشي، ولكن العام اللي كنت عندهم وجيت 20 يوم جات كورونا تحبستني، ما بقى لا مهرجانات لا حتى شي حاجة. باقي الان كنتراسل معاهم. ملي جيت من تمايا من كندا بقيت واحد الوقت، صيفطتني الوزارة هذه ما تابعش اليونسكو لموريتانيا. كيفاش قلت لك موريتانيا؟ باقي ليا دابا جوج المدن تيقادوا ليا الوراق. هاد موريتانيا ملي مشيت ليها شراو الطين الابيض وشراو الاحمر. انا قلت لها ودي، قلت لها المدير، قلت لها عندهم حرارة تبارك الله، قلت لهم هاد الاحمر خرجوه لوحوه في الشمس باش يكرم، باش الدري يتعلم كيدق وكيردم وكيعجن برجليه، ماشي يجي ساهل طوبة يهود اللون، لا هذاك الطين الابيض خلوه بحال كل الطاليطات، ملي غيتعلم في الاحمر غيدوز الابيض غيخدم به ما كاين مشكل، الاحمر اللي خصو فهمتي. وخرجناه ونشرناه، اللي غادي يدوز من تمايا مصطفى دير لاباس بخير. وريتهم كيفاش يدقوا من البديه. مشينا عند واحد النجار صوبنا ليه هذوك المطيرقات تاع اللوح، الطين ما يدقش في المطرقة، دابا الحديد كيشد فيه الطين، لا كيسمى ميزم، هذاك الميزم هو باش كنهرسو الطين، العود ما عمرو يشد فيه. وصوبنا داكشي عجبهم، وصوبت لهم حويجات، وصوبنا الدراري تعلموا، الدراري ذكيين بغاو يتعلموا، ولكن راه قلت لهم الاول خاصكم عامين على الاقل، عامين لا بغيتو تمارسوا الاول، عامين باش ملي يتعلم الاول يتعلم يستمر، ولكن هادشي الصغير، اما ال pièce كبير باش يطلع المخطف يهود راه خاصو واحد 6 سنين وكذا باش يطلع ال vase كبير، بحال هادي تغلبوا، بحال الطويزين صغير يخدموا. علاش؟ ما كتشوفش الخدمة، شوف finition باش البياسه كترد نيت البياسه. انا كنت هذيك الساعة كنخدم في الفخار والرياضة الكره ما نتفرقش عليها، جاتني خدمة في l'OCP، جاتني خدمة في البلدية، جاتني خدمة في travaux publics. كنت هذيك الساعة ما كايناش، ما كيعطوش فلوس، ماشي بحال دوكا ولاد اللعاب كيلعبوا ويتخلص، لا كنتي عندك في رجليك ما تقول كيخدموك. وفي الاراديس انا اللي جا عندي كنقول ليه هذا السيد هذا راه جاني عندي واحد من l'OCP كبير، قال لي شوف يعني راه نديك l'OCP. قلت له l'OCP فيه الشيف كي commander فيها. قال لي ضروري على ما قلت له ما كنحملش ي commander فيها، خلينا في خارج. قلت له l'OCP لا راه ديك والو، قلت له خويا تنفخ عليك. لا قلت له خليني انا. قال لي انت يا مسخوط، قال لي حلوك علاش؟ قال لي لا ما درتيش حتى حاجة. قلت له هذا راه يقول لي سير دير هذيك ونهض عليا بحالو. ولد عمتي grade في la radius، وكانت هذيك الساعة كان les travaillistes ديال الفراقي، وجا عندي قال لي نديك تلعب معنا ولا نخدم. قلت له يا ولد عمتي الله يرضي عليك خليني عليك في الطريقة، انا الدم ديالي كوت مع الطين خليني مع الطين. وصيفط عليا وقال لهم لا لا ما بغاش يجي. قال الناس قالوا لي قول لي يجي الكره نلعب معكم، بغيتي نلعب نمشي نلعب معكم، ولكن باش تقول لي جي تخدم. والحمد لله انا مالنا واكلين شاربين ناعسين ضاحكين بخير ولا ما خاصنا حتى. وعندك الحرية، بغيت تمشي وكسير، بغيت تمشي وكسير، بغيت تمشي وكسير. دابا المعلمين الاولين خدمنا معاهم كانوش كيبيعوا ال deuxième، ال deuxième حاجة خارجه deuxième كتهرس، ديك الفخاره كتبقى ديما طاهجه. وهنايا قاعد ويجي عندك واحد المعلم واش جامع لينا شي deuxième، كيقول لي راني جامع لك. لا، علاش تعطيه ال deuxième؟ بغيتي يدي يبيع ويشري، يدي حاجة صحيحه، يشري حاجة صحيحه ويبيع للناس. ودابا القصريه اللي عندك اخويا مسخوقه، كيشدوها كيديروها الكولي يعمروها بالقفص يدي يبيعوا للناس. كثير شي هاد الموسم تاع التارودات اللي داز كيدوا لي غير المهرس ديري ليه الكولا والناس ساكن ما عارفين، ولكن الله فوق منك اصاحبي. انا دروك في السوق وهاو دروك نتوما شارع دير بحال غتشري ودير بحال نقول لي هو ضروري يقول لك اسيدي اسخطك اسيدي اسيدي ضروري كلهم. قول لي ودي بغيت بياسه تاع تعنيبه، لم يخدم ليناش هذيك. هاكا يقول لك لا لا داك ما كيعطيناش. واش انا نعطيهم انا حمق؟ علاش نعطيهم انايا؟ نبيع انا خدام مع الناس ديولي اللي في الديور، كيدوها للديور ما كيدوش الحوال. ما غادي الحاج ما راه شوف فين يقول لك ما نخدمش فيهم. انايا كنتكافى مع الناس. واحد كنخدم معاه ال service لدارو كيعرض على فاميلتو كيقول لي والو بغينا بحالو، هذاك الشيء جاري ليا والو بغينا بحال هذا. لا عندك في السوق اصاحبي واحد صاحبي يا صاحبي وبغيت نتخاصم معاه، علاش؟ على طاجين، طاجين باعوا لواحد الناس برانيين، قال لي كيطيب، قال لي كيطيب، وانا ندور فيه كاع حتى مشاو. قلت لي محشومه تكذب عليك كيطيب، وهادي لابس فيه الصابو احمر بحالهم بحالهم بحال الطواجن الحمري. لا لا دار كيطيب، قال لك لا علاش؟ على قبل 50 درهم باش بعتيه لي، محشوماش. وزيد الصراحة، زيد الصراحة، قول لي لا سيدي راه هادشي ما كيطيب، راه اللي كيطيب حمر. لا لا ما عندك ما، لكن واد وكاين سلا وكاين مراكش وكاين هنا زيتنا واحد اكادير ما فماش، كاين تمنار فيهم الطين ديالهم ما فيهش حديد. هنا عندنا فيها السفي دوز 11 شهر، قال لي شهر العام فابور كنطوع هنا في ال centre في المركز الدراري، كنت كنطوع ما بين 12 لوحده، ديك 12 كنريح فيها كنمشي نزيدهم ديك الساعة، والدراري اندمجوا معايا وكلشي. ولكن ملي وليتي كتشوف، راه قلت السفيان في ملي وليتي كتشوف مؤطر كيأطر وما محاملكش، ما حاملكش، اش غتبقى دير؟ تبقى العداوة؟ لا. جيت عند المندوب قلت له السي يوسف عفيني صافي، انا نمشي ندير بلا شغل، ما بغيتش نقول لي راه كاين وكاين. قلت له اودي انا صافي عييت صافي، انا دابا يا غادي في الانقراض، غتنقرض. علاش غتنقرض؟ حقا دابا اكثرية الحوانت ما يبغوكش تتعلم، كيبغوك تخدم لهم quantité كثير، غتخدم لهم quantité كثير. لا، انا راه اي واحد كيجي عندي كنقول ليه face à face، كنقول ليه نقص من داك الجري ودير حاجة زوينة. وكانوا كل 3 شهور 4 شهور كيديروا لهم لقاء على هادشي تاع التزيين تاع الصنعة. التزيين، واش واحد داخل عنده المحل في خير وكتلقى كاع عامر الزبل، ها انت ودي سي مصطفى حنا ما نمشوش بعتو الزبل في المليوحه راه برا، ما حشوماش. هذاك ملي يجي واحد الزبون يبغي يدير commande هذا واش غيقول؟